اهلا وسهلا فيكم مشاهدينا دايما بحلقه جديده من ولا اطيب. اطباق دايما مستمرون معكم باطباق غير شكل، خاصه بالاعياد وخاصه الميلاد وراس السنه رح يكونوا كثير قراب، فنحن بنجهز اشياء طيبه كثير. خلينا نشوف مكونات الطبق الاول ونرجع نحن وياكم. مكونات فيليه اللحم بحشوه الفستق، 500 جرام فيليه عجل، 100 جرام فستق حلبي، 200 جرام زبدة، 100 جرام طحين، 10 جرامات ثوم، 10 جرامات إكليل الجبل، 300 جرام مرقة اللحم، 20 جرام خل أحمر، 100 جرام بطاطا، 200 جرام خضار مشكلة، ملح حسب رغبة، وفلفل حسب الرغبة. خلينا نشوف مشاهدينا شو الطبق الثاني ونرجع نحن وياكم. مكونات بلح البحر بصلصة الكاري، 500 جرام بلح البحر، 100 جرام بصل، 50 جرام كرفس، 20 جرام ثوم، 20 جرام كزبرة خضراء، 10 جرامات عقدة صفراء، 10 جرامات مسحوق الكاري، 500 جرام حليب جوز الهند، 20 جرام زيت نباتي، ملح حسب الرغبة، وفلفل أسود حسب الرغبة.